سخانه وتحت climatiseur والخروج. هكا خرجت تو في عز القايله، اش فما عليك؟ خاطر عندنا قضية urgente قاعدة. باش تقابل في ال sugar daddy؟ لا لا، ها célibataire، ما عندي حد. جهرة والله. مالا شنو هي القضيات اللي تتقضى في نص القايله هكا؟ قضية عندنا anniversaire، خاطر لازم نهبطوا نقضيو. يا عيني يا عيني، باش تحفلوا الجو مالا. اكيد صيف. شنو تعمل توا في الصيف؟ piscine؟ شنو تمشي تبحر في البحر؟ ناون. المرة كيفاش؟ المرة كيفاش؟ احنا بالنا وين يخطر piscine. تخرج مع العائلة ولا وحد؟ مرة مع اصحابي، مرة مع العائلة، مرة أكثر مع اصحابي. في شنو تعوم في البحر؟ مايو. عندي des limites زاد، ما نجمش نفوتهم، donc لازمني مع العائلة، donc نلبس مستور زاد، مش over. اكيد. توا اما خير لك تبقى حياتك الكل تكمل تعيش في تونس ولا تطلع لبرا؟ عندي عمر نحب نطلع فيه لبرا، خاطر عيشه في تونس برشا برشا ما عندها وين توصل. ما نجمش نقول لك نكمل حياتي لهنا، خاطر مادام ما عنديش حاجة fixe في يديا ما عندي نمشي نكمل بها تونس، خاطر في تونس ما حد شيء مسيب هكا. تو انت عندك دبلوم نتاعك، الشهاده؟ فهمتك. عندي formation باش نعملها بخلاف قرايتي. شنو هي ال formation؟ ماشي l'informatique. déjà عام جاي normalement نتعدى deuxième info. معناتها باش تعمل informatique، معناتها علاش اخترت info بالذات معناتها؟ هاك ترى كل شيء توا ولا بال info، كل شيء ولات تكنولوجيا، واكثر حاجة في tendance توا ترى كل شيء بالتكنولوجيا. كل حد وشخصيته، كل حد شنو يحب يلبس معناها. انت مع العائلة مثلا تخرج للبحر ولا تمشي وحدك مع اصحابك؟ لا، نمشي مع اصحابي. تمشيش مع العائلة؟ لا. عليه؟ هكاك. شنو هي استانست انت هكاك ولا هما ما يمشيوش للبحر؟ لا، انا استانست هكاك. وتخلي جو العائلة وكسكسي ومقرونه وفازات وبطيخ. شوي شوي. تتوحشهم الفازات هذوكم ولا؟ بالطبيعة. بالطبيعة لما توكل معناتها. ليه؟ ونعرفوا ديما الوالدين معناتها احنا نهزوا ساندويتشات ونمشيو للبحر، هما اللي عادي شقاله كسكسي شقاله مقارونه يعملوا كل شيء. صحيح. معناتها مازلت فما عائلات هكا. صحيح. توا اللبسه نتاعك شكون اللي يختارها لك الحقيقة؟ costume هذوما؟ اي. انا نحب هكا جو posé. ديما style هكا. surtout ال chapeau محلاها الفوقانيه، معناتها style شنو معناتها؟ تاع خدمة، تابع خدمة ولا تابع الجو نتاعك انت؟ معناتها السخانه عادي. مش تابع خدمتك معناتها، تابع جوك. تابع جو. فهمتك. merci beaucoup، عايشك. ميرسي.